عليكم. سلام ورحمة الله. اشرك حبيبي، اخبارك؟ ايش عندك؟ ما عندك اسعار اللحم؟ اول شيء كل عام وانتم بخير والامه الاسلامية كلها بخير، ورمضان مبارك علينا وعليكم وعلى امه محمد. اشرح لنا على اللحم اسعاره وشنو على اللحم؟ لحم الهبر 17، هذا هبر الفخذ، هبر الكباب 15، واللحم العظم الكيلو ب 14. ايه. ايه. زين، بعد ايش عندك؟ هذا شنو هذا؟ عندنا اجنحة، هاي اجنحة كيلو ب7، تكه دجاج ب8. كباب دجاج ب7، لحم المثروم عندنا ب8، والمعلاق 17. زين، هذا شنو هذا؟ ايه، هذا كباب دجاج مخلوط حجر وصدر ومخلوط طرف، الكيلو ب 7000 دينار. وعندنا تكه دجاج بالكاري، وعندنا بالرمان، وعندنا بالشطه. زين، هذا شنو هذا؟ هذا ستيك لحم. ايه، هذا بس خير. هذا هبر الكيلو ب 17. طيب. وهذا حب الظهر عندنا كيلو ب 20. هذا ب 20. هذا كله حب الظهر لصقي عند محمد صلاح كيلو ب 20. تمام، زين. وهاي الخوات عندنا كيلو ب 6000 دينار. تمام. عاملين عليه عرض صار. تمام، اسم محلك محل وموقع؟ محمد حب صلاح، موصل راس الجاده، بالتقاطع بس قلاي.